أهلا يا أصحابي، يلا يا أصحابي علشان نتعرف على الحروف العربية مع عصومي وبراء. يلا بينا حركات الحروف، يلا نلعب مع أصحابي يا عصومي. حركات الحروف بالفتح والضم والكسر. ايه هي الحيوانات والفاكهة والخضروات؟ نتعرف على الحيوانات يا عصومي بالصوت والصورة مع أصحابي. وهنتعرف على الفواكه، أنا بحب الفواكه. هنتعلم حرف الصاد، يلا بينا. حركات حرف الصاد، صاد صو صي. صاد فتحة صقر صقر. صاد ضمة صندوق. صاد كسرة صينية صينية. هذا صقر. هذا صندوق. هذه صينية هذه صينية. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة. مع السلامة.